واخا صيفط ليا demande. الاساتذة القدام كان فيهم بزاف ديال العقد. انا acceptيت. صبري صبري، شو ما بغاش يت accepta هادشي. اين انتي؟ عاودي صيفطي ليا la demande. Oui راه هما داك اي حاجة فيها الزوين وفيها الخايب، الاساتذة فيهم وفيهم، ولكن ديال شحال هادي راه غير سمح لهم سيدي ربي. طلعيني، صيفطي لي باش نطلعك. ها هو انت طلعتي دابا. الو. الو السلام، كتسمعيني؟ سلام، كي اختي ايمان؟ لاباس عليك؟ بخير؟ دايرة انت؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ الحمد لله، الله يجازيك بخير. اللهم لك الحمد. مالكي؟ هادشي دابا بغيت نشرح للاخت خديجة ونقول لك انت شنو طرا ليا دابا. انا كنت مني كطلعت، مني كنتي واش كتسمعيني؟ كنسمعك، هضري. قلت لك حيت الصوت عندي كيتعاود، هذاك الشيء علاش. لا ماشي مشكل، هي ما كنسمعك. قلت لك انا déjà كان عندي البرولاكتين، مني كان عندي الحليب طالع وصافي. من وراها عطاتني واحد الطبيبه، كنت انا سولتك شكون احسن طبيبه دوزتي عندها، قلت لي نسرين بوزينيان. ملي بغيت نمشي عندها ندوز لقيتها عامرة، صافي مشيت عند واحد الطبيبة اخرى كانت عطاتني كلوميد وعطاتني ليتروزول. لا، كلوميد شربتو مع مفرقين. لا مفرقين، كنت تبعت كلوميد في رمضان ما عطانيش نتيجه، من وراها عطاتني ليتروزول. صافي ملي عطاتني ليتروزول انا déjà كنت درت تحليله داك العام، كان عندي في ال AMH 1.25، المهم بحال هكا. يعني مزيان. مؤخرا مشيت يعني مزيان. انا كان عندي 21 عام، واحد فاصلة، يعني راه واخا هكاك راه ضعيف شوية، ماشي مزيان. ايوا. ايوا صافي مشيت عند الطبيبة فوزيه العراق اللي كنتي كتسمعي بها في السباته، كلشي تيعاود عليها زعما راه زوينة. صافي مشيت عندها وتقول لي بنتي غتحبسي هاد الشهر ما تكمليش. انا كنت ديك الساعة الدورة الثانية اللي غادا نبدا فيها ليتروزول، تشربت في الشهر الثاني. صافي وهي تقول لي صافي الشهر الجاي ما تجيبي ما تشربيش، قالت لي ديري لي التحليله وجيبيها. من درتها لقيت 0.47 عندي في الخزان. قالت لي يا بنتي، قالت لي تاسفت لك بزاف، قالت لي واش انتي صغيرة في هاد l'âge وضيعوا لك البويضات ديالك، قالت لي الاطباء كيخربقوا، خاصة تشوف من تريزول وكلوميد. لا ما كنتش كناخذهم بجوج، كانت كلوميد فرق بيناتهم ما بين ليتريزول و لا، كلوميد تقولي خديتو في رمضان اللي هذا اللي فات، وليتروزول راه ما خديتو حتى لدابا شي شهرين. يعني ما بيناتهم بجوجهم 3 شهور. شحال هكاك ولا اكثر من 3 شهور. شحال؟ 4 شهور؟ بحال كلوميد شربتو في شهر 3 ديال داك العام، ليتروزول بديتو في شهر 11 ولا شهر 10 ديال هاد العام. اختي هادي راه هضره خاوية، وسمح لي نقول لك، عرفتي علاش؟ لكن في مده طويلة. انا نقول لك علاش، سمعيني وانا بحكم تجربتي والله اعلم عاوتاني، انا في نظري تسيري عند نسرين وتقول لك اش كاين. يعني انت اصلا غيكون ضعف من الاول، ماشي غير تاخديتي الدواء. انا نقول لك انا كنت درت التحليله ديال الخزان، انا عندي الخزان top du top، قالت لي زعما داكشي الحمد لله ناضي مزيان مزيان ديال AMH ياكي. خرجت ليا في الاول، برولوفين ياكي، خديته 4 شهور، وفي à chaque fois كان كيجيني التبويض، كانوا على الاقل كيجيني 2 بويضات في كل مبيض ياك. كل شهر كتضيع ليا 4 شهور ياك. من وراها لينا التلقيح خرجت ليا ليتريزول. انا هادشي اللي كنقول لك اللي كنت متبعة فيه مع نسرين، خرجت ليا ليتريزول واخا هكاك ما وافقنيش بزاف، كان كيخرج ليا ما بين بويضة وجوج وهي ما عجبهاش شوية. دزنا الكونال، عرفتي شنو هي كونال؟ كونال هما واحد في الكرش، يعني كدير لك واحد la dose، كتختاري واحد la dose كل صباح مع 10 الصباح كدقيهم في كرشك. اشنو كيديروا هاد كونال؟ كيخرجوا لك اكبر عدد ديال البويضات باش يديروا ليهم السحب، ومني كيديروا لهم السحب كيديروا ليهم التلقيح ياكي. انا هاد العملية عاودتها ديال Gonal عام 12 شهر، اقل بويضات كانوا عندي كانوا كيخرجوا اقل شهر كيخرج فيهم كيخرجوا مثلا نقول لك مثلا درت Gonal شهر واحد خرجوا لي 5 البيضات، شهر جوج خرجوا لي 5 البيضات، شهر ثلاثة خمسة البيضات، شهر ربعة كانت كتعطيني الطبيبة off، ما كنديروا فيه لا تلقيح لا والو. كنبداو عاوتاني شهر 5 شهر 6 شهر 7 شهر 8 off، وكيبقى بحال ياك. انا نقول لك قالت لي نقول لك كان كل لدرجة كنوصل لواحد النهار اللي كانت عندي 11 بويضة، وفي هذيك 11 بويضة هي اللي كنت فيها في الخطر، وقالت لي الطبيبة تقدري في اي لحظة تهبطي للانعاش حيت وجا عندك فرط ديال التبويض بهذوك البراوي. من وراها الطبيبة خافت، درنا التحاليل، من درنا التحاليل لقينا النسبة نقصت على اللي كان عندي، ولكن ماشي ولاو ضعاف، يعني بقيت في ال normal في المزيان، ولكن نسبه البويضات طاحوا. قالت لي لانه c'est normal لانه عام، ولكن راه كيتعوضوا. انا ديك الوقيته فاش كندير التلقيح شحال عندي من عام؟ عندي 29 عام، ما بين 29 عام هي فاش كنت كندير. يعني انت هادشي اللي كتقولي يا اما كاين خلل في التحاليل يا اما انا نقول لك سمحي لي نقاطعك، راه ال AMH عطاتني نديرو انا ديك الساعة باقا ما فياش الدوره، عطاتني نديرو قبل ما جاتني الدورة بشي 4 ايام. وراه ما يمكنش، يعني يا اما كاين خلل في التحاليل يا اما كاين خلل في الطبيب، حيت هادشي يا اما كان عندك مشكل من الاول وغامرات معاك وعطاتك Clomid. لا اصلا ماشي نفس الطبيبة، ماشي نفس الطبيبة اللي عطاتني Clomid، ماشي نفس الطبيبة اللي عطاتني létrozole. واخا وتي كاع نفرضوا انها لقات عندك مشكل، راه كاين الدواء كيتخاد. ما عطاتنيش، قالت لي انتيا، قالت لي كيخرجوا عليك بعض المنشطات، قالت لي حيت قلبت لي الوالدة، قالت لي عندك نقية زوينة، عندك مزيانه هادي. قالت لي سميتو خاص البويضة، قلت لها راه حيت انا واحد المرة كنت عبرت البويضة ولقيتها خارجه فيها 19، وقلت لها قلت لها واحد الشهر ما درت لا تنشيط لا والو، البويضة عندي فيها 19. قالت لي داكشي ما كيهمش، قالت لي ما كيهمش البويضة واش خارجه ولا شحال فيها، قالت لي كيهم الجودة ديالها. والجودة ديالها هي العبار ديالها. لا قالت لي الجودة ديالها، قالت لي دابا عطاتني Conservite وعطاتني هذاك Dostinex على حساب هرمون الحليب. هو حمض الفوليك. حمض الفوليك فيه vitamine B9. اش غيدير لك B9؟ زعما قالت لي هذا غير كيتثبت، قالت لي زعما انت دواك هو هذا، والغريب في الامر اني قلت لها اصلا ما كاين لا حمل، هي كتقول لك ما غيكونش حمل وعطاتك التثبيت. قلت لها واش نقدر نحمل؟ قالت لي نقول لك بنتي، قالت لي ممكن ولكن صعيب شوية، فهمتي؟ شنو نقول لك واحد النصيحة مع اختي. وحمض الفوليك زوين، كيتخاد، كتاخديه ملي كتكوني كتاخدي ال traitement ديال انك سواء عادي سواء غير تنشيط. ولكن نقول لك واحد الحاجة اللي زوينة، اشنو غدير؟ دير راسك غتمشي عند نسرين بوزيان، غتعاود كامل. انا نقول لك غتعطيك، غتبدا معاك ياك، غتبدا معاك. هذه اللي زوين في نسرين بوزيان، اشنو كانت كدير معايا انا؟ كانت كتعطيني ال traitement كناخذو ياك، مني كتوصل 10 مثلا 10 من ايام الدورة كانت كتقول لي جي عندي، كتشوف واش كاين بويضات ولا ما متكونينش، كدوز 11 12 كتقول لي جي عندي، كتشوف واش متكونين بويضات ولا متكونيش. نهار كدوز 12 13 كتبقى معايا وكا حتى نهار 18، ملي 14 une fois كتوصل ل 14 كتبان ليها زعما تكمل هذاك القياس، مثلا فاتت 18، المهم ما بين 17 و 19، ملي كتشوف كاينه ما بين 17 و 19 مليون في البويضة، automatiquement كتعطيني ابره تفجيريه، كتقول لي ديري هذيك او رجعي عندي نشوف. كندير البويضة واش تفجرات ولا ما تفجراتش. هذا هما les étapes اللي كيداروا. اما واحد يجي وينوض ويقول لك من راسو، هذه هضره خاوية. انا في نظري دابا هي طبيبه غتكون عندها وجهه نظرية ديالها مزيانه، ولكن هادشي انا ما عند انت حطيها بال logique بينك وبين راسك. عطيك حمض الفوليك ليش؟ حمض الفوليك. قالت لي دابا، قلت لها واش نرجع عندك؟ قالت لي شوفي بنتي، قالت لي هذا هو دواء، قالت لي ما ترجعي عندي حتى عطاتني Duphaston نشربو من نهار 16 حتى نهار 25. قالت لي الا تعطلت عليك les règles من ورا نهار 25 ب 10 ايام ولا 15 يوم عاد تستعاجي عندي. وحقا كان واحد التحاليل دراجلي كان دارهم. ديال هذاك الشيء صافي. وانا كنديرهم شحال هذا وصافي ديتهم لها، قالت لي بغيت نشوفهم، ومني ديتهم لها انا الطبيب اللي كنت متبع معاه قالت لي راه مزيانين، ديتهم لها قالت لي ما كاينينش شي تحاليل ديال الحيوانات المنوية كيخرجوا بالفصيله. قالت لي دابا مثلا هو مثلا عنده كيخرجوا فوق 45 مليون، وقالت او فوق 45 مليون فاصلة 600 ولا ما عرفت، قالت لي خاص العدد يخرج ثابت ما يخرجش بالفصيله، قالت لي ضروري يعاودهم. اختي انا نوريك تحاليل عندي بالفصيله. قالت لي ما يمكنش. علاش؟ عندنا l'assistante ديالها خدامه في laboratoire، قالت لها حتى انا بانت لي، قالت لي هاي السيدة خدامه في laboratoire وخاصهم يخرجوا ثابتين ماشي بالفصيله. شوفي حتى انا عندي بالفصيله. سير اختي عند نسرين بوزيان وتفكريني. صافي والله حتى غنمشي عندها. نسرين بوزيان السيدة عندها clinique ديالها، عندها cabinet ديالها وعندها clinique ديال العقم. الا بغيتي راسي ولا كان شي تدخل جراحي ولا اي حاجة ولا، وكتفهمك كتجلسك. انا على شكون اللي كنبقى كيبسط لي الامور، حتى خلاتني هادشي شربتهما هي كتفهمك بشوية بشوية. اما بدا شي بدا يقول لك لا وحبنتي صعيب تحملي ونعطيك حمض الفوليك و Duphaston، هذا لا تستطيع. وقولي لي بالنسبة ل AMH اختي ايمان، واش فعلا هذاك هو وقته فين كيدار ولا لا؟ شوفي انا والله ما عقلت بالضبط شحال انا دابا باش حبست، شحال دابا باش حبست، شحال عند انور عنده بوم انا شي 3 سنين دابا ما مشي، 4 سنين 4 سنين. ملي كنت اختي وسمحي لي، واش كنتي كتحملي على الطبيبة؟ وما كانوش واقيلا كيصدقوا؟ كنت كنحمل وما كيصدقوش، وكان كيكون عندي حمل فارغ بزاف. انا كتقولي انا ما فهمتكش، حيت كيكون عندنا الشهر كتقولي واحد النهار كتقولي شوفي هاد الشهر غالبا راه غيكونوا ما بين 2 توام ولا 3. داك النهار كانت عندي بويضة، بقيت كندير التحاليل ما كيطلعش لي الحمل في التحاليل، كتجي هي دير l'échographie كينحمل، كنعاود نرجع التحاليل حتى طاح، من طاح كاين، ولكن ما كاينش هرمون الحمل، كاين بنادم فهمي تتسطع. سبحان الله العظيم. شوفي.